احنا غاديين شوية بشوية. اذا كان عندكم الرغبة تاهلوا الحي، غنصاحبوكم في 2019، غنصاحبوكم في 2019. حنا بالنسبة لنا هذاك الحي تظلم، وحي قديم، كاين الاحياء اللي جات موراه وتصوبت يعني في هاد 2019. دابا هادوك الشوارع هما دازو بزاف، غنبداو ال pavé ياك. عندنا حنا شوية الامكانيات في 2019 عاوتاني نديرو ال marché ديالنا. اتفقنا نديرو شوية ديال الغرس، شوية ديال لا كاين الامكانيات ديال التشجير مثلا او ديال المحابق الغرس. مستعدين نديرو محابق؟ الشوارع كاملين حبابق ما سوقوهم لنا حيت ما جبرنا فين نديروهم. دابا شنو هو طلبت جاب الناس يهضروا معاك وان شاء الله الامور تكون مزيانه. حنا السي عمر دابا انت كتهضر معايا بحال اللي زعما انا هو عندي انا ومخبع. لا ما عنديش شي حاجة مخبعه. كنهضروا معاك بصفتك كمسؤول. بالنسبة لنا بصفتك كمسؤول جلستوا ديك النهار جيتوا عندنا وعدناكم بان غنبداو في الحي، ولكن وعد شفوي. نهار اللي بدات الاشغال بالتخربيق، اننا نديروا شارع ونسمحوا في الدروبه ونبداو شارع ان شاء الله. عن حنا خصنا نكونوا على صحاح. حيت دابا حنا عندنا الزناقي اكثر من الشوارع. رانا عارف دابا واخا عنده الشوارع يبقى مضروب اكثر ما يصلح. لا ما يبقاش. هو خصك تمشي تما وتشوف. حنا راه ما عندناش الشارع، انتم انتم سميتو شارع صراحة، انتم درتوا له شارع من هذا الزبت، وحنا بغينا على هذا الزبت هذا لان الشارع فيه 3 متر حوادث سير يمكن بزاف. ماشي دوره موت الله يرحم والديك. انا ما جا في الاسبوع نجيب تما الشارع فيه 3 متر والشارع هذا شارع نجيبو خليو لي عندي واحد ولا جوج ياك. هو عندي د عمر وعندي ديالك صافي. غنجيو غنعيطو حتى العمالة يخرجوا معنا ولا ثلاث ولا الاربع، وغنمشيو في ديك الشيء دقه دقه. خصكم غير تصبروا ودي الامور راه ان شاء الله عادكم مزيان. حنا غنصبروا غنصبروا صابرين. حنا دابا خصكم تعترفوا شوية. الوعود الشفويه اللي ما خصناش، خصكم تعترفوا شوية. جينا ديك النهار شحال هادي 10 ايام شهر ونص، شهر وديك الحي شحال دابا واكل؟ 40 سنة. شوف الانسان يعترف شوية يوعدونا وما داروا. بدينا، ولكن حنا ماشيين دابا نتوما مشيتوا بالمقلوب، كون خليتوا الشوارع وعدلوا لنا الدروبه. حيت الاستاذ دابا الدروبه هو الاول عندنا مكرفصن بزاف. حنا كنخدموا بالامكانيات اللي عندنا. دابا هذوك العمالة عندهم marché الزفت، اما حسن تستافدوا بالزفت ولا يقول لك ما كاينش الزفت صبر تيكون pavé. كنظن الانسان خصو يكون بعقله وموضوعي. كاين الامكانيات الاستفادة بزاف. اذا داروا جوج شوارع حنا غنمشيو نشوفوهم واش كاينه الامكانية جوج شوارع اخرين، مادام عندهم الزفت وحنا يخدموا اي جوج يخدموا اربعة. سيدي الرئيس حنا ما عندناش، عندنا جوج شوارع، عندنا الزناقي اكثر من الشوارع. وانا كنعرف مضرورا. صافي ان شاء الله يكون على خير. هذا هو المشكل اللي عندنا دابا، كون عندنا عاد الشوارع شحال من الزناقي والدنيا. انا ماشي هو القضية تكون عندها استمرارية ان شاء الله. ماشي المشكل حنا نمشيو بهاد القضية طرح السبت، ولكن ال chantier اللي غيخرج ديال السبت راه يمشيو غادي الحق غادي يتنسى. فوقاش غادي تجي فوقاش غادي الاستمرارية ديال ما غيتنساش ان شاء الله. حنا خصنا ما تخرج هذيك تيدخل الاخر يخرج الدروب المنتشرون ديال ما يتنساش. ولا تنساش، ما يتنساش، وما يتنساش. انا مزيان، انا عجبني الحال جيتو عندي. كاينه بعض الصورة اللي فيها نص متر ما كاملش، يعني القنت ديال السكان مع القنت جاي كيبقى قد هكا قد هكا. هذه هي الصيره 20 سنتيم الصيره، وهما كيقولوا غيدوزوا الشارع. كيفاش غيدوزوا الشارع؟ غتبقى واحد الجهة فيها 5 متر ديال الرصيف، وواحد الجهة فيها نص متر ما كاملش. يعني الا دوزتي انت مع ولدك ولا بنتك عطى واحد فيكم خصو يهود وواحد خصو يهود. شنو الحل؟ وهذا هو المشكل اللي قلت انا قبيلة. هذا هو نفس المشكل. الحل اللي عندنا وهو ان واش يوسعوا الصيره ولا يصحوا الشارع؟ لا، كاين اتساع. مثلا الا كانت هاد الجهة فيها نص متر وهاد الجهة فيها 5 متر، الا درنا الى عدلنا زدنا هاد التروطوار، زدنا واحد كملنا متر ولا متر و20 وزدنا لها هكا ماشي مشكل. هذا هو الاصلاح، هذا هو الاصلاح. يصغروا الشارع. لا الشارع لا، ما كاين الكبر من الجهة الاخرى. الله يرحم لك الوالدين. انت فهمت، نقصوا منا شوية واللي صغيرة من الله يخليك. هذا هو. اما الشارع يدوز وكاين واحد الجهة اللي شفتيها راها مهند خصني نخرج المهندس العمل يجي المقاول. باقي دابا خدامين في الوالد. ايوا راه من الوضع يديروا شوف غادي تعاود بزاف. حنا في بداية الاسبوع غنخرجوا الجمعة وصافي. صافي خلي له التليفون وباش عنده قال لك التليفون صافي يا سيدي. دابا النهار اللي غادي يطلع من الاسبوع لما غزاو شي حدا نشوفوا شحال يديروا عاوتاني. غنوقفوا. صافي شوف هذا حسبو تهديد. لا والو والله حنا كيطيحوا علينا. لا شنو قلت لنا والو. عاوتاني عاوتاني على.